تخول الإنسان إنه هو يكون عنده مطعم أو يفتح business له علاقة بالأكل، أول شيء إنه يكون عنده شغف بهذا المجال، يكون ملم فيه ويعرفه، ويكون قادر إنه هو يتحول من مرحلة لمرحلة حسب تناسب الظروف.